بسم الله. السعال عند الأطفال والكبار أيضا، وخاصة السعال الديكي. نغلي عشبة تسمى الزوفة مع تين جاف، قدر ملعقة كبيرة من عشبة الزوفة مع 3 من التين الجاف، تغلى لمدة 10 دقائق، ثم شرب صباحا وشرب مساء. الثاني تدليك الصدر بزيت سمسم دافي ومنتصف الظهر والأكتاف حتى خلف الرقبة، ثم نعمل مساج خفيف وطرقات خفيفة على الظهر وبين الأكتاف، لأن منطقة الرئتين تقع خلف الأكتاف بالشكل الأكبر للتأثير فيه كنقاط انعكاسية. أيضا للسعال يفيد جدا أكل ملعقة من العسل بكوب من الماء به 3 قطرات من عصير الليمون. هذا يؤكل بعد الطعام أو بعد الغداء. مناسب أن نخفف من الحليب ومشتقات الحليب والحلويات أثناء وجود السعال أو التهاب القصبات. شكرا لكم.